السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. الله أكبر. قال من يحيي العظام وهي رميم. ما شاء الله. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. ما شاء الله. الله أكبر. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. الله أكبر. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. ما شاء الله.